واش ميشوك دايرة مسابقة وما جايب ليها اخبار؟ بالنسبة للمشاركة صالحه للكبار والصغار، مسابقات بالانواع والجوائز كبار. مع ميشوك السعادة شارك وربح من الدار. لك كريم شحال لذيذ عليا انا نحماق، احسن من جوج الشوكولا في اللذة والمذاق. يوبي شحال نبغيها ومعاها حنايا كبرنا، 25 عام عمرني عليك نتخلى. كريم وعزيزة عليا وما عمرها تخطاني، دوق حبة وتسالي ولدة تبقى في لساني. فرحتنا مع ميشوك ما عمرها غتسالي، ما كاينه مسابقة يلا شارك بالي. يلا بالي ميشوك رجعت لكم عاوتاني. ميشوك رجعت لكم بمسابقه جديدة، وهاد المسابقة ديال هاد المرة خاصك تبين الموهبة ديالك. اي الموهبة كيف ما كانت، سواء كتعرف تغني ولا كتعزف على شي اله، المهم اي موهبة من المواهب صور عليها فيديو واش بارطاجي عندك، سواء في فيسبوك ولا في انستغرام ولا في تيك توك. وما تنساش دير هاشتاغ ديال فرحتنا مع ميشوك باش تضمن راسك باللي راك شاركتي في هذه المسابقة. واخر حاجة ما تنساش دير متابعه لجميع حسابات ديال ميشوك باش تضمن واحد من الجوائز. Bon courage وكنتمنى لكم ان شاء الله حظ موفق للجميع.